السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله اوقاتكم بكل خير. كنرحب بالجميع وكنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم كنقترح لكم بونشو بسيط جدا سهل للمبتدئات لاي مقاس، فقط كتبعوا نفس خطوات الفيديو. كنتمنى الى عجبكم محتوى القناة انكم تزيدوا تدعموها بلي لايك، تعليق اذا كان ممكن، ومشاهدة الفيديوهات اطول مدة ممكنة. نخليكم مع الشرح بالتفصيل وفرجة ممتعة. على بركة الله غادي نشتغل بخيط في 50% اكريليك و50% قطن متوسط السمك. يمكن لكم تشتغلوا باي نوع خيط شتوي يكون متوسط السمك. وغادي نشتغل كروشي رقم 3 ملم. كنعمل عقدة البداية وكنشتغلوا سلسلة البداية بقياس دوران الرأس وعدد سلاسلها من مضاعفة العدد 8. يعني من بعد عقدة البداية كتبقاو تشتغلوا 8 سلاسل ب8 سلاسل حتى كتعملوا سلسلة بقياس دوران الرأس أو محيط الرأس للشخص اللي كتشتغلوا له البونشو. من بعد ما كنشتغلوا سلسلة البداية بالطول المطلوب كنفردها لتكون ملفوفة، كنغلق بمنزلقة في أول سلسلة. مع بداية السطر الأول كنرتفع ب3 سلاسل بمثابة أول عمود. كناخد لفة مباشرة في السلسلة الثانية، كنشتغل غرزة عمود الثانية، غرزة عمود الثالثة في السلسلة الموالية، ونستمر في السطر الأول في كل سلسلة كنشتغل غرزة عمود. في نهاية السطر كنغلق بمنزلقة السلسلة الثالثة من سلسلة الارتفاع. ومع بداية السطر الثاني كنرتفع ب3 سلاسل بمثابة أول عمود. دائما كناخد لفة مباشرة على ثاني عمود، كنشتغل غرزة عمود الثانية، غرزة عمود الثالث على العمود الثالث، غرزة عمود رابع على الرابع، غرزة عمود خامسة على العمود الخامس. من بعد ما اشتغلت أول 5 غرز عمود كناخد لفة، كنفوت العمود السادس اللي عليه الدور مباشرة على العمود الموالي السابع، كنشتغل عمود أمامي مطول، كنخرج لفة في لفتين في لفتين، كناخد لفة مباشرة على العمود الموالي اللي عليه الدور، كنشتغل عمود أمامي مطول، كنعاود ناخد لفة، كنرجع للعمود السادس اللي فت وكنشتغل عليه عمود امامي مطول، كنخرج اللفه الاولى في لفتين في لفتين. من بعد كناخد لفه وكنشتغل على 5 غرز عمود المواليه، 5 غرز عمود على كل عمود نشتغل غرزة عمود. من بعد ما اشتغلت 5 غرز عمود وبنفس خطوات اللي عملت هنايا كناخد لفة، كنفوت العمود الموالي اللي عليه الدور مباشرة على العمود الثاني، كنشتغل عمود امامي مطول، كنخرج اللفة الاولى في لفتين في لفتين، كناخد لفة مباشرة على العمود اللي عليه الدور، كنشتغل عليه عمود امامي مطول، كنعاود ناخد لفة، كنرجع للعمود اللي فت وكنشتغل عليه عمود امامي مطول، كنخرج لفة في لفتين في لفتين. وغادي نستمر بنفس هاد الخطوات على طول السطر. من بعد جزء العواميد الاماميه كنشتغل 5 غرز عمود، من بعد 5 غرز عمود كناخد لفة، كنشتغل جزء العواميد الاماميه، كنفوت عمود وعلى الثاني كنشتغل عمود امامي مطول، كناخد لفة على العمود الموالي كنشتغل عمود امامي ثاني مطول،
كناخد لفه وكنرجع للعمود اللي فت اللي هو هذا وكنشتغل عليه عمود امامي مطول على هذا الشكل. كنخرج اللفه في لفتين في لفتين، وغادي تستمروا بهذه الخطوات على دوره السطر. في نهايه السطر اخر ما كنشتغل هو جزء العواميد الاماميه. من بعد كنغلق منزلقه في السلسله الثالثه من سلسله الارتفاع. مع نهايه السطر الثاني العمل ديالكم غيكون على هذا الشكل كما كتلاحظوا. غادي نعاودو نشتغلوا السطر بدون تزايد، سطر تزايد. السطر الثالث غادي نعملوا فيه تزايد. مع بداية السطر دائما كنرتفع بثلاث سلاسل بمثابة أول عمود. التزايد دائما غادي نعملوه على أول عمود وآخر عمود كل مجموعة. العمود الأول في المجموعة الأولى هو الارتفاع، لذلك كنضيف عمود ثاني في السلسلة الثالثة من سلسلة الارتفاع. كناخد لفة مباشرة على العمود الثاني في المجموعة الأولى كنشتغل غرزة عمود، على العمود الثالث غرزة عمود، وعلى الرابع كذلك. أما العمود الخامس اللي هو الأخير في المجموعة كنعمل عليه التزايد وكنشتغل عليه 2 غرز عمود. من بعد المجموعة الأولى كتصادفني جزء العواميد الأمامية. كناخد لفة كنفوت العمود الأمامي الأول مباشرة على الثاني، كيكون مدرج بالعمود الثالث كما كتلاحظوا. هذا هو العمود الثاني كنشتغل عليه عمود أمامي مطول. كنخرج اللفة الأولى في لفتين في لفتين، كناخد لفة، وعلى العمود الثالث كنشتغل عمود أمامي مطول. كنعاود ناخد لفة، كنرجع للعمود الأول اللي فت وكنشتغل عليه عمود أمامي مطول على هذا الشكل. كنتقل للمجموعة الثانية كنشتغل عليها بنفس خطوات المجموعة الأولى. كنعمل التزايد على أول عمود وآخر عمود مباشرة على أول عمود المجموعة الأولى. كنعمل التزايد وكنشتغل عليه 2 غرز عمود. من بعد كنشتغل على كل عمود غرزة عمود حتى كنوصل للعمود الأخير في المجموعة. كنعمل عليه التزايد وكنشتغل عليه 2 غرز عمود. كيصادفني جزء العواميد الأمامية الثاني، كنفوت أول عمود مباشرة على الثاني كنشتغل عليه عمود أمامي مطول. كناخد لفة على العمود الأمامي الثالث كنشتغل عمود أمامي مطول. كناخد لفة كنرجع للعمود الأمامي الأول اللي فت وكنشتغل عليه عمود أمامي مطول. كنخرج اللفة الأولى في لفتين في لفتين، وغادي تستمروا بهذه الخطوات إلى نهاية السطر. دائما التزايد كنحملوه على أول عمود وآخر عمود كل مجموعة. كنمر للمجموعة الثالثة كنعمل التزايد على أول عمود كنشتغل عليه 2 غرز عمود. من بعد كنشتغل على كل عمود غرزة عمود. من بعد ما كنوصل للعمود الأخير في المجموعة كنعمل عليه التزايد وكنشتغل عليه 2 غرز عمود. من بعد المجموعة كيصادفني جزء العواميد الأمامية. كنفوت عمود الأمامي الأول مباشرة على الثاني كيكون مدرج بالعمود الأمامي الثالث. كنشتغل عليه عمود أمامي مطول. على العمود الأمامي الثالث كنشتغل عمود أمامي مطول. كناخد لفة وكنرجع للعمود الأمامي الأول اللي فت وكنشتغل عليه عمود أمامي مطول. وغادي تستمروا في العمل ديالكم بهذه الخطوات على دورة السطر. في نهاية السطر من بعد ما اشتغلت آخر جزء عواميد أمامية كنغلق منزلقة في السلسلة الثالثة من سلسلة الارتفاع. الخطوات اللي عملت في السطر الثاني والثالث هي اللي غادي تبقى تعاود وتكرر. كنشتغلوا سطر بدون تزايد، سطر تزايد، سطر بدون تزايد، سطر تزايد حتى كنحصلوا على العرض اللي بغينا في البونشو. من بعد سطر التزايد السطر الرابع غادي نشتغلوا بدون تزايد. مع بداية السطر كنرتفع بثلاث سلاسل بمثابة أول عمود في المجموعة الأولى وكنشتغل على كل عمود غرزة عمود.
من بعد ما نهيت العمل في المجموعة الأولى كيصادفني جزء العواميد الأمامية الأول، وبنفس الخطوات السطر السابق كنفوت العمود الأمامي الأول مباشرة على الثاني، كنشتغل عمود أمامي مطول، على العمود الثالث عمود أمامي مطول، كناخد لفة كنرجع للعمود الأمامي الأول اللي فت وكنشتغل عليه عمود أمامي مطول، كناخد لفة وكنشتغل على المجموعة الثانية، على كل عمود كنشتغل غرزة عمود. على جزء العواميد الأمامية دائما كنشتغلوا في كل سطر بنفس الخطوات، كنفوتوا العمود الأمامي الأول مباشرة على العمود الأمامي الثاني اللي كيكون مدرج بالثالث، كنشتغلوا عليه عمود أمامي مطول، كنخرجوا اللفة الأولى في لفتين، على العمود الثالث كنشتغلوا عليه كذلك عمود أمامي مطول، كناخد لفة كنرجع للعمود الأمامي الأول اللي فت كنشتغل عليه عمود أمامي مطول، وكتكملوا السطر ديالكم بهاد الخطوات إلى النهاية. في نهاية السطر كنغلق منزلقة في السلسلة الثالثة من سلسلة الارتفاع. كما سبق الشرط غادي نعاودو نشتغلوا سطر بدون تزايد، سطر تزايد، سطر بدون تزايد، سطر تزايد، حتى كنحصلوا على العرض اللي بغينا في البونشو. في سطر التزايد دائما كنعملوا التزايد على اول عمود واخر عمود كل مجموعة، يعني على جميع المجموعات كنعملوا التزايد على اول عمود واخر عمود. من بعد السطر الرابع اللي اشتغلنا بدون تزايد، السطر الخامس غادي نعملوا فيه التزايد، كنرتفع بثلاث سلاسل مثابة اول عمود، كناخد لفة وفي السلسلة الثالثة من سلسلة الارتفاع كنضيف ثاني عمود، من بعد كنشتغل على كل عمود غرزة عمود حتى كنوصل للعمود الاخير في المجموعة وكنعمل عليه التزايد. وصلت العمود الاخير في المجموعة الاولى كنعمل عليه التزايد وكنشتغل عليه 2 غرز عمود، كناخد لفة كيصادفني جزء العواميد الامامي الاول، وبنفس الخطوات كنفوت اول عمود مباشرة على الثاني كنشتغل عمود امامي مطول، على الثالث كذلك عمود امامي مطول، كناخد لفة كنرجع للعمود الامامي الاول اللي فات كنشتغل عليه عمود امامي مطول، كنمر للمجموعة الثانية كنعمل تزايد على اول عمود واخر عمود، مباشرة على اول عمود المجموعة الثانية كنعمل عليه التزايد كنشتغل 2 غرز عمود، من بعد كنشتغل على كل عمود غرزة عمود حتى كنوصل لاخر عمود في المجموعة وكنعمل عليه التزايد. في كل سطر نفس الخطوات تتكرر على جزء العواميد الأمامية، كنفوت أول عمود على الثاني كنشتغل عمود أمامي مطول، على الثالث كذلك كناخد لفة كنرجع للعمود الأمامي الأول اللي فت وكنشتغل عليه عمود أمامي مطول. واستمروا في العمل ديالكم بهذه الخطوات الى نهاية السطر. كما كتلاحظوا نفس الخطوات تتكرر في كل سطر، فقط كنشتغلوا سطر بدون تزايد، سطر تزايد، سطر بدون تزايد، سطر تزايد، حتى كنحصلوا على العرض اللي بغينا في البونشو. كنوقفوا التزايد وكنشتغلوا من بعد بدون تزايد، نعمل القياس المطلوب في البونشو ونعاود نرجع معكم باش نشتغلوا على الرقبة. كما كتلاحظوا ارتفعت بالاسطور حتى مثل القياس المطلوب في البونشو. دابا غادي نشتغلوا على دوران حول الرقبة بغرزة البليسة. كنبدا السطر من خلف البونشو تحديدا فوق سلاسل الارتفاع، كندخل الكروشي في السلسلة اللي فوق سلاسل الارتفاع وكندخل الخيط، كنرتفع بثلاث سلاسل وكنشتغل سلسلة البداية. كنشتغل مقابل كل عمود اللي اشتغلنا في السطر الاول غرزة عمود، غرزة عمود في السلسلة الموالية،
غرزة عمود في السلسلة الموالية مقابل العمود الموالي. نستمر على هذا النحو، في كل سلسلة مقابل كل عمود كنشتغل غرزة عمود. في نهاية السطر كنغلق منزلقة في السلسلة الثالثة من سلسلة الارتفاع. من بعد هذا السطر كنعلموا الغرزة اللي كتوسط الرقبة من الأمام، تحديدا على العمود الثالث في المجموعة اللي كتوسط البونشو من الأمام. كما كتلاحظوا هذا هو العمود الثالث، فوق منه كنعلم هذه الغرزة اللي كتعطينا غرزة اللي كتوسط البونشو من الأمام. مع بداية السطر الموالي كنرتفع بثلاث سلاسل بمثابة عمود خلفي. مباشرة على العمود الثاني كنشتغل غرزة عمود أمامية. كما سبق وشرط غادي نشتغل غرزة البليسة اللي عبارة عن عمود أمامي عمود خلفي. كناخد لفة من بعد العمود الأمامي على العمود الموالي كنشتغل عمود خلفي، ونستمر كنشتغل عمود أمامي عمود خلفي عمود أمامي عمود خلفي حتى كنوصل الغرزة اللي فيها الماركر. كما كتلاحظوا وصلت الغرزة اللي فيها الماركر، وغادي نعمل التناقص في الغرزتان المحاذيتان لهاد الغرزة اللي فيها الماركر. كناخد لفة اخر ما اشتغلت هو عمود امامي، اذا الغرزة المحاذية للغرزة اللي فيها الماركر غادي نشتغل عمود امامي غير مكتمل. يمكن لكم تشتغلوها عمود خلفي غير مكتمل على حساب ترتيب وتسلسل الغرزة اللي عندكم. كنحتفظ باثنين غرز على الكروشي، كناخد لفة كنتجاه العمود اللي فيه الماركر ما كنشتغلش عليه، مباشرة على العمود المحاذي له من الجهة الاخرى كنشتغل عليه عمود امامي غير مكتمل ثاني. الا اشتغلت اول عمود خلفي غير مكتمل، في الثاني تشتغلوا عمود خلفي غير مكتمل. كيبقى عندي 3 غرز كنسحبهم دفعه واحده، كنحيد الماركر من هنا وكنرجعوا لهاد الغرزه هذه باش ديما نبقاو عارفين المنتصف. من بعد كنستمر في العمل ديالي بشكل عادي. اخر ما اشتغلت هو عمود امامي، من بعده غادي نشتغل عمود خلفي، وانتم على حساب ترتيب وتسلسل الغرزه اللي عندكم. المهم دائما كتحافظوا على ترتيب الغرزه، عمود امامي عمود خلفي عمود امامي عمود خلفي، ونستمر الى نهايه السطر. في نهايه السطر كنغلق منزلقه في السلسله الثالثه من سلسله الارتفاع. من بعد كنرتفع بالاسطر بنفس خطوات السطر السابق حتى كنعمل الارتفاع اللي بغيت في دوران حول الرقبه. مع بدايه السطر الموالي كنرتفع بثلاث سلاسل على العمود الامامي كنشتغل عمود امامي، وعلى العمود الخلفي كنشتغل عمود خلفي. نستمر في العمل ديالي حتى كنوصل للغرزه اللي في المنتصف اللي فيها الماركر، ونعاود نرجع معكم. كما كتلاحظوا وصلت غرزة المنتصف. دائما هاد الغرزة اللي في المنتصف ما كنشتغلوش فيها، ولكن كنعملوا تناقص في الغرزتان المحاذيتان لها، سواء كان عمود امامي او عمود خلفي. فهاد السطر عندي عمود خلفي في الغرزة المحاذي لهاد الغرزة كنشتغل عمود خلفي غير مكتمل، كنخرج 2 لفات وكنخلي 2 غرز على الكروشي. كناخد لفه كنتجاه الغرزه اللي في المنتصف اللي فيها الماركر ما كنشتغلش عليها، مباشره على العمود الخلفي اللي تبع الموالي كنشتغل عمود خلفي غير مكتمل. كيبقى عندي 3 غرز كنسحبهم دفعه واحده، كنحيد الماركر وكنرجعوا لهاد الغرزه، ونستمر في العمل ديالي بشكل عادي. على العمود الامامي نشتغل عمود امامي، وعلى العمود الخلفي نشتغل عمود خلفي حتى كنهي السطر.
من بعد ما ننهي هذا السطر وبنفس هذه الخطوات كنرتفع بالاسطر حتى كنعمل الارتفاع اللي بغيت. دائما الغرزه اللي في المنتصف كنتشعلوها ما كنشتغلوش عليها، وكنعملوا تناقص في الغرزتان المحاذيتان لها سواء كانوا عمود امامي او عمود خلفي بنفس خطوات كما عملت معكم في هذا الاسطر. واستمروا في العمل ديالكم حتى كتعملوا القياس اللي بغيتو في الرقبه. كما كتلاحظوا من بعد ما اشتغلت على دوران حول الرقبه كنحصل على هذا الشكل. كنتمنى الاقتراح هنا الاستحسان ديالكم ويعجبكم هذا البونشو. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الى فيديو قادم بحول الله.